انت على كيفك. اخ اخ حيل صيح. اخ اخ من العناية المركزة استاذ. من المركزة. السلام عليكم. على كيف؟ هلا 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 هلا، الحمد لله على السلامة. تعال شو الحمد لله. هذا بيش؟ بالفين، هذا بالفين. خلي يولن خالي. وهذا صبغ، هذا صبغ، هذا يودي يسمونه، ماكو هيك مال جروح. خلي يولن خالي، طاقات جوا رجليه كلهن ذني. لك امشي للدوام، امشي لك، امشي امشي. هذا مات. ما له علاقة، خليه يداوم باكر.